السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. لتطوير ذاتك، كن صادقا مع نفسك. أعرف مواطن قوتها واعمل على تطويرها، ومواطن الضعف واعمل على تحسينها. في ظل أخطائك المستمرة يعطيك المولى من النعم بلا عد، ويسدل عليك ألطاف ستره وحلمه. يمهلك ويمنحك الوقت لتعود برغبة، لا تحت وطأة بلاء مرير، ليغفر لك بلحظة الرجوع كل ما كان منك. افعل الأشياء التي يحبها قلبك، الأشياء التي تدهشك، تضحكك وتلامس روحك، تثير طفولتك وتعيد البريق لعينيك. لا تنتظر السعادة من أحد. كن على يقين تام، لو كان لك نصيب في الحصول على شيء فستترتب كامل الأمور لتحصل عليه، حتى وإن كانت جميع الطرق المؤدية صعبة ويستحيل تجاوزها. ستتمكن من الوصول لأهدافك، لذلك لا تيأس أو تستسلم دون محاولة. هي أيام ثقال وستمضي، فقط آمن بنفسك واستمر بالعمل الجاد والدعاء، متيقنا بأن الله يستمع إليك وسيستجيب يوما ما. رسالة قبل فوات الأوان: من الخطأ أن تقرر البقاء في حياة من لا تجد معه معنى الاحتواء. من الخطأ أن تبحث عن التقدير ممن لا يشعر بقيمتك في حياته. من الخطأ أن تمارس التسول العاطفي ممن لا يعتبرك شيئا مهما في حياته. من الخطأ أن تعلق حياتك باحتمالات بعيدة تكون أنت آخرها. من أشكال احترام الذات أن تحتفظ بمشاعرك. كونوا أقوياء وابحثوا عن السعادة بداخلكم، فأنتم سبب سعادتكم وسبب تعاستكم. ولا تتنازلوا عن أحلامكم لبشر، ولا تضيعوا وقتكم في مخلوق. فما ولدتكم أمهاتكم وشقي فيكم آباؤكم، وتنازلوا عن راحتهم لكم لكي تكبروا وتطأطئوا رؤوسكم لمخلوق مثلكم. ارفعوا رؤوسكم عزة وكرامة وليس تكبرا، وامشوا في الأرض جابرين للخواطر، وأغلقوا الباب في وجه كل من يضع حدودا لأحلامكم ويثبت من هممكم. أنت إنسان كرمك الله وسجدت لك الملائكة، فلا عاش من استعبدك. خلقت حر الجسد، فكر وعش بهذه الحرية حتى تلقى الكريم الذي كرمك. لا تضع حدودا لنفسك، فالكثير من الناس يقتصرون أنفسهم على ما يعتقدون أنهم يستطيعون القيام به. تأكد بأنك تستطيع الذهاب بقدر ما يسمح لك عقلك، بقدر ما تؤمن به. وتذكر دوما، يمكنك تحقيق كل ما تحلم به. قبل أن تقرر الاستسلام والعزوف عن مواصلة مشوارك في الحياة، توقف ساعة وتفكر. حاول أن تتوغل في أعماق ذاتك أكثر لتعرف سر وجودك وغايته وسبب مجيئك إلى هذه الحياة.
توقف عن التشاؤم والتفكير بطريقة سلبية. دعك من تلك الشكوك الذاتية والمحيط الاجتماعي الذي يقف بوجهك والظروف التي تظن بأنها قيودا لك. كل هذه الأمور عاجزة تماما عن إبطال مهمتك التي كتبها الله لك في الحياة، وذلك إن كنت شجاعا بالقدر الذي يجعل كل المشاق والصعاب تتحطم تحت قدميك. قيمتك ليست فيما أنت عليه الآن، بل بما ستكون عليه مستقبلا، وبالمهمة والرسالة التي كتبها الله لك لتؤديها في هذه الحياة. فكر بطريقة إيجابية، وابتعد عن كل شيء يقلل من قيمتك ويغطي بصيرتك وأفكار عقلك وجدران ذاتك. بإمكانك أن تصبح أفضل وأجمل وأعمق وأنبل. بإمكانك أن تحقق كل الذي تتمناه وتحلم به. فقط خطط لتحقيق ما تريد، ثم التزم بتنفيذه على أكمل وجه مهما كانت المعوقات. فالله سبحانه وتعالى ما أعطاك مواهبك ومهاراتك وقيمك إلا لتحقق بها ذلك الحلم الذي ألهمك إياه. فلا تيأس أبدا. ضع لحياتك معنى، وحدد لنفسك الهدف والرؤية والمسار، ثم امضي مستعينا بالله واثقا به. إن كنت ممن يتوقون للاستمتاع بلحظة تحقيق الذات، عليك أن تعتمد على نفسك أنت فقط. لا تتوقع من أحد أن ينهي المهام الملقاة على عاتقك، ولا تعول على أحد بأن يجلب لك النجاح. يجب أن تؤمن بنفسك وأن تتحمل مشقة الطريق لتصل إلى نهاية المطاف محققا أهدافك، بالغا مرادك، راضيا عن نفسك ومالكا لذاتك. كن مهووسا بأهدافك وطموحاتك، ولا تضيع أوقاتك فيما لا فائدة منه، ولا تخسر فرصك في الحياة من أجل لحظات استمتاع قصيرة وعابرة. 4 لا يخفقون أبدا. مكافح حدد هدفه وسلك الطريق الصحيح، ومتفائل أعد للحياة عدتها، وعامل أتقن عمله وأحسن دعايته، وطالب علم مجتهد ذو ذكاء واستقامة. هكذا علمتني الحياة، أن للمحن آجالا وأعمارا كأعمار ابن آدم لا بد أن تنتهي. فليس من المهم أن تكون حياتك سعيدة بالكامل، المهم هو أن تكون حياتك مليئة بالراحة والطمأنينة والهدوء. قد تتألم من ألم يعتصرك، فيلهمك الله الدعاء وتقول: قال تعالى: ربي إني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فيرحمك الله ويخفف عنك. ألست تقرأ قال تعالى: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. فلم الكسل واليأس؟ الدعاء سلاح فتاك بالأمراض والأوهام والمتاعب النفسية والأسرية. تميل النفس للشخص الطيب الصادق البشوش الهين اللين
الذي تشعر معه بأن الحياة ما زالت بخير. لذلك بالغ في حسن الظن بالله، فإن جزاء إحسان الظن بجلاله أن يؤتيك ما تمنيت. وأخيرا رسالة تفاؤل: الشدائد مهما بلغت وتعاظمت لا تدوم، فرحمة الله أعظم وفرجه أقرب، فلا تيأس ولا تقلق، وقل يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، وثق بالله وسلم أمرك إليه. انشر الطمأنينة والثقة بالله. اعلم أن إحسانك يقرأه الناس في وجهك وملامحك، في شيء يجدونه في قلوبهم تجاهك، فلا تدري بأي معروف تدخل الجنة. دائما كن محسنا وإن لم تلقى إحسانا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.